سيد الرئيس، رانا ريناك اليوم ورينا وجه ربي. بارك الله فيك. اليوم ورينا وجه ربي سيد الرئيس. وسنواصل العمل على مزيد ترسيخ هذه التوجهات ودعم مقاومات الجمهورية وسيادة القانون واستقلالية القضاء وتوسيع مجال الحريات العامة والفردية وحماية حقوق الإنسان. وسيطبق القانون على هؤلاء بكل حزم، بكل حزم. وأنا فهمتكم، نعم أنا فهمتكم وفهمت الجميع، البطال والمحتاج والسياسي واللي طالب مزيد من الحريات، فهمتكم وفهمت الكل. لكن الأحداث التي جارية اليوم في بلادنا ما هيش متاعنا. نحب نأكد أن العديد من الأمور لم تجري كما حبيتها، بكل صراحة كما حبيتها تكون، وخصوصا في مجالي الديمقراطية والحريات. وغلطوني أحيانا، أنا مش شمس مش أزرق على كامل جبران طلب الحرية، غلطوني أحيانا بحجم الحقائق وسيحاسبون، نعم سيحاسبون بكل حزم، بكل حزم. مبروك بعدين نسرين. يا مرحبا. عجيب خصي فاميليال. بوسوا بعضكم، بوسوا بعضكم. In this folder. اي non file معناها فما عدد dossier في مبروك بعدين. خارق العادة. مبروك بعد البيك. حكينا عاد على ال interview. ها لا خويا بالله اختني. وصلنا اللي نحن هكاك. غدوه في الطيارة عندنا 4 سوايع. باش تحط فلسة. فلسة. هات شدك. ما قطعناه الهندي، الهندي على 90 تعرف شوف المكسيك وبرازيل وما شنو. شوف الظرف نتاع الهندي الصغيرة. قاعد يسقوا فيه لاوروبا وما نعرف شنو. الهندي والظرف وكذا. على اي نزعوه ما يطلبش برشا ماء ما يطلبش كذا. علاش قلت لك؟ وحاجات وقفنا وحاجه نتاع رجوليه والله كيف ما نخافوش، لا نسرقوا لا نخطفوا لا نعملوا كور في سويسرا، لا نمشوا نعملوا ski ولا sport d'hiver، نخدموا في المواطنين. شنو هذا؟ سردينه وهريسه وزيت. سردينه وهريسه وزيت. سردينه وهريسه وزيت مخلطه، عجنها مخلطها مرفسها. نعم مخلطها. ايوه غفصتها وحطيتها مخلطها، عجنها مخلطها مرفسها. نعم مخلطها. ايوه غفصتها وحطيتها. والآن سيداتي وسادتي كلمة سيادة الرئيس الجمهورية زين العابدين بن علي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعلن على بركة الله افتتاح الدورة 19 لكأس العالم. مواطنون أيتها المواطنات وراس لحنينة.